بالليل ولبس نذرت، قلت كون انا اجي للعراق، الله شاهد والحسين. سفرونا بالسبعينات وسفرونا بالثمانينات، وانا حامل واثنين اطفال هم على ايدي وحامل 8 اشهر. سفرونا وهالقد ما مشينا يعني روحنا طلعت، الله شاهد، وانا حامل يعني شفنا ضيم ضيم جحيم، دبونا بالمخيم شفنا ضيم والله وبالله ما ينسي ابدا. وحده جابت بالدرب، والله كنت انا من وجعي كنت اطلق بالدرب، قلت لا اجيبن بالدرب زين وانخل ايمه. انا اخوي عافوه بالفراش، امي عافته وجابوه الي، ما شفنا كل راحة ابدا. والله بيتين حطينا غراض، انا مال اخشاب مال عرسي والله وبالله اصل ما راحن هيك، رب العالمين يباوع على حالنا والله. كان ولبس نذرت، قلت كون انا اجي للعراق، الله شاهد والحسين. احن العراق زيارات، احنا كنت انا صغيرة ويا امي اركض سعيد بن الجبير سلام الله عليه بالك سمعان بي، احنا الجوارين الحلوين كنا قبل القديم اللي اسولف لك عليه. زين نحد على العيديه من كانوا يجونا يعايدونا نعايدهم، واحد يروح على اللاخ، مو مثل هسه، هسه الوقت ما ادري شلون صاير. ولبس نذرت، قلت كون انا اجي للعراق، الله شاهد والحسين.